والطبق حضر ويا اللبن الحلو. راح اجربه اشوف شلون طعمه، يا اقول طيب يا اقول ما طيب. بس ذقته اول مرة كان ما هالقد، بس بعدين لقمة ثانية كان طيبة شوية احسن. يلا لقمة عن لقمة تفرق. ويا الشاي، حضرت الشاي همين. بسم الله. حطيت نقطة ماي. هاي الفطر النرويجي جابوه لي من الغابات النراوي، يوصلون 20 كيلو 30 كيلو يجيبون من الغابات. أول مرة أطبخه. عندنا الكيلو ب6 دولارات تقريبا، بس هاي النوعية ما أعرف، ما جربتها، بس شايفة بالغابات أكو هواي. شكله حلو بس مو نفس الفطر الأبيض، هذا ما قد طيب. اي والله طعمه ما قد طيب، الأبيض أطيب. ما حبيته، ما أعرف، يجوز هاي أول مرة، ثاني مرة ثالث مرة آكله يصير أطيب، ما ينقدر، شي جديد. بس كلش حلو شكله.